9 بتوقيت غرينتش. نشرة الأخبار من بي بي سي، وهذه أبرز العناوين. حركة أنصار الله الحوثية تهدد باستهداف الرياض والمدن الجنوبية بالسعودية ردا على غارات نفذتها قوات التحالف على مواقع للحركة في صنعاء. وزارة الصحة المغربية تعلن تسجيل 18 حالة إصابة جديدة بفيروس كورونا. وسوريا تسجل ثاني حالة الوفاة بالوباء المستجد. وفيات فيروس كورونا في الولايات المتحدة تتخطى حاجز 3000. والرئيس الأمريكي يقول إن 30 يوما المقبلة حاسمة. منظمة الصحة العالمية تحذر دول آسيا من التراخي قائلة إن انحسار الوباء لا يعني عدم عودته قريبا. واليابان تطلب من مواطنيها عدم السفر إلى الولايات المتحدة وكندا وبريطانيا ضمن تدابير الوقاية من فيروس كورونا. التاسعة بتوقيت غرينتش. نشرة الأخبار من بي بي سي، وهذه أبرز العناوين. حركة أنصار الله الحوثية تهدد باستهداف الرياض والمدن الجنوبية بالسعودية ردا على غارات نفذتها قوات التحالف على مواقع للحركة في صنعاء. وزارة الصحة المغربية تعلن تسجيل 18 حالة إصابة جديدة بفيروس كورونا. وسوريا تسجل ثاني حالة الوفاة بالوباء المستجد. وفيات فيروس كورونا في الولايات المتحدة تتخطى حاجز 3000. والرئيس الأمريكي يقول إن 30 يوما المقبلة حاسمة. منظمة الصحة العالمية تحذر دول آسيا من التراخي قائلة إن انحسار الوباء لا يعني عدم عودته قريبا. واليابان تطلب من مواطنيها عدم السفر إلى الولايات المتحدة وكندا وبريطانيا ضمن تدابير الوقاية من فيروس كورونا.